حنا نتوما يا الفنانه، حنا اللي كنطلعوكم، وملي ما كتبقاوش تحترمونا وملي ما كتبقاوش تقيموا بلادكم وتحترموا بلادكم ولاد بلادكم، انا ذاك صافي ما كتبقاش قيمه. الدراري تنامنوا واحد الايمان شديد بان العلاقة اللي تجمعنا مع جمهورنا كبيرة بزاف على اننا نختلفوا على كلمه. so الخوت، مرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم غنتكلموا على فناير واللي قليل اللي عرف بلي انه راه المدة ديال عام تقريبا من العام ما لونساو حتى شي فيديو كليب، ما لونساو حتى شي اغنية اللي عندهم. نهار لونساو الاغنية ديالهم داروا واحد الغلط، وهذا الغلط هذا اللي لحسن الحظ استطاعوا انهم يدركوا الموقف ديالهم في النهار نيت اللي بدا فيه داكشي، والنهار اللي لونساو فيه الاغنية ديال مروكيه، بحيث انها جابت واحد العدد كبير ديال ال dislike، وبزاف ديال الناس داروا واحد الحملة ديال unfollow ليهم في كاع les plateformes ديال ال social media، تخرجوا باعتذار واللي قدموا هذا الشيء اللي قلت لكم اكثر غادي نشوفوه في هذا الفيديو هذا. لهذه الا عجبكم هذا الفيديو هذا like لهذا الفيديو هذا و subscribe لل channel كامله، وبلا ما نطول عليكم الخوت نبداو. فناير واحد ال groupe اللي كما كيعرفوه كاع الناس، تقريبا عندهم اكثر من مليون follower في كاع les plateformes تقريبا، يعني كندوي على انستغرام، يوتيوب، وكذلك حتى فيسبوك، وكذلك شوية من تيك توك. المهم واحد خوتنا اللي déjà معروفين، déjà الاسم ديالو معروف من 2000 تقريبا، من 2010 حتى لدابا، يعني واحد السمية اللي معروفة ديال بصح، واحد ال groupe ديال الناس اللي كانوا هما اصلا روابا، ولكن بدلوا الطريق كما كيديروا بزاف ديال الناس. يعني راكم عارفين، يعني واحد كيبدا الراب بكري، راه الراب في ديك الوقت في المغرب راه ما كانش كيوكل، يعني ضروري ما غيعوجها 360 درجه باش انه يقلب على شي حاجة اللي تقدر انها تدخل ليه الفلوس، سواء تكون في ال commercial، سواء تدخل في الويب المغربي، سواء تكون اي حاجة، كما شفنا مع مسلم، كما شفنا مع بزاف ديال الروابا اخرين. وفي نهار حتى هما كانوا واحد l'exemple كذلك، يعني حتى هما بعدوا من الراب ومشاو دخلوا ال commercial ودخلوا انهم يحاولوا انهم يقلبوا على شي حاجة نيت اللي كتوكل طرف الخبز ديال بصح. وهذا الشيء نيت اللي شفنا نيت مع groupe تاع فناير، بحيث ولاو كيلونسيو فيديوهات اللي كيكونوا featuring ما بين سعد المجرد، ما بين زهير باوي، ما بين ديك ال catégorie ديال les artistes ولا ديك ال catégorie ديال المغنيين، وفيها واحد ال fan base اللي كبيرة ديال بصح، واستطاعوا انهم يجمعوها ويوصلوا المليون ديال les followers في كاع les plateformes تقريبا. نعطيو حنا يوتيوب ك exemple. المهم دابا نشوفوا دابا ال channel ديالهم كامله، ومن بعد ديك الساعة غندخلوا الموضوع باش نشرح لكم دقه بدقة شنو. OK، donc كما كتشوفوا معنا هو ال compte officiel ديالهم فناير، 1.16 مليون ديال ال subscribes واكثر من 100 ديال الفيديو كليب. OK، كيف قلت لكم ها هو الفيديو دابا اللي غنتكلموا عليه اللي هو مغربية او لا مروكيه، وهو الفيديو اللي كان قبل من عام، يعني المدة ديال عام ما لونساو شي فيديو، ونهار غادي يلونسيو غادي يزبلوها فيه اللي هو titre، واللي بطبيعة الحال اصلا ما كانوش قاصدين. donc كما كتشوفوا معنا هما الفيديو كليب هنايا، شتي 95 مليون، 5 المليون، 71 K، 500 K هنايا، 800 K، يعني vraiment كيضربوا ارقام 900 K، مليون عاوتاني، 100 K، يعني مقارنة بالمدة الكبيرة اللي كيكونوا غابرين فيها، بحيث ان هاد الفيديوهات دابا هادو اللي وصلنا واللي غادرنا واحد الدويره راه وصلت قل من 9 سنين، يعني تخيل معايا من 2026 ل 2017 وهذا الشيء هذا اللي لونساو فيها وكيضربوا هاد الارقام هادو، راه ما ساهلاش ديال بصح، فهمتيني، vraiment ما ساهلاش، لانه فهمتيني يعني الغبرات الطويلة ضروري ما كيطيح بنادم التفاعل، ولكن هما حاولوا انهم يدركوا الموقف ولا حاولوا انهم يلقاو ليها شي تخريجه باش انهم يطلعوا التفاعل او يطلعوا الاغاني ديالهم لل tendance بطبيعة الحال. donc دابا غنتكلموا دابا على الفيديو كليب اللي هو هذا مغربية اولا نقولوا بالاحرى مروكيه. المهم شوف في الاول وفي الاخر راه ما كانوش قاصدين، يعني هذه راه بطبيعة الحال باش نحيدوها وناكدوها 100%، راه ما كانوش انهم قاصدين انهم يحطوا داك ال titre ديال مروكيه، ولا انهم قاصدين شي حاجة ضد المغرب ولا ضد ديك المراة المغربية، بحيث انهم هما اصلا في داك الفيديو كليب اللي سميتو مروكيه راه كانوا كيدويو على المراة المغربية، فهمتيني، يعني كانوا كيمدحوا فيها، يعني انت بطبيعة الحال كاتب titre على قدو كيهينها وفي الفيديو كليب كيمدحها، يعني هذا الشيء هذا هو اللي كيأكد لك 100% انهم ما كانوش قاصدين هذا الشيء هذا كامل. ونشوفوا الاعتذار ديالهم، بحيث انهم راه قدموا واحد الاعتذار، ولكن قبل غنشوفوا الحملة اللي داروا. طريهم واحد الحملة اللي كبيرة ديال بصح، راكم عارفين يعني دابا المغربيات راه من اكثر l'avantage اللي كيكون عندنا هنايا هنا في سميتو في العيالات ولا المراة ولا البنت ولا اي حاجة، هما انهم كيتجمعوا مع بعضياتهم، فهمتيني. يعني imaginez ان track تلونسا في واحد الوقت اللي قصير، دغيا داروا عليه حمله، دغيا داروا unfollow في كاع les plateformes ديالهم، دغيا انهم داروا dislike لذاك الفيديو، فهمتي، يعني انهم كيتجمعوا دغيا، على عكس حنايا الدراري ولا عكس حنايا مثلا الرجالة اللي فهمتي كل واحد كياتاكي على راسو. وهذا الشيء هذا هما اللي كيعطيهم هما واحد l'avantage اللي كبير ديال بصح، واللي كيعاونوهم في بزاف د الحوايج في حياتهم. وهذا الشيء هذا دابا اللي شفنا، وهذا الشيء داخل نيت في هذا الشيء دابا اللي كندويو دابا عليه، اللي هو ديال فناير، بحيث انهم راه دغيا تجمعوا عليه ودغيا داروا عليه حمله باش يضربوا dislike. وهذا الشيء نيت اللي ادى لذاك الفيديو او لديك الاغنية انها يمسحوها ويعاودوا عاوتاني يبوستوها هذه المرة هذه بواحد ال titre اللي مختلف، بحيث ان المشكل كان غير في ال titre، يعني ما كاينش مشكل في lyrics ولا مشكل في انه داكشي اللي كيقول على المغرب ولا، يعني كيف قلت لكم ال titre اللي كان فيه مشكل. مروكيه لدرجة اكبر كتعني انها واحد الاهانة للمراة المغربية من طرف الجزائريين، يعني ان كاع شي وحده مثلا شي جزائري يقول لك انت مروكيه راه كتعتبر اهانه، فهمتيني، يعني مروكيه. وانا بالعكس انا راه جاي معاهم، زعما انا راه ماشي غنقول لك لا راه انا مع فناير، لا انا جاي مع دوك الناس بحيث انه ما عجبتهمش ال titre، ومن حق اي واحد ما يعجبوش شي حاجه. يعني حتى انا ديك ال titre راه قد تبان ليا اهانه كيف ما بانت لهم كاع الناس، يعني انايا كنجي من جهة دوك الناس واللي حتى هما نيت راه غيروها، يعني حتى دوك فناير فاش عرفوا ال plan، فاش عرفوا شنو طرا بالضبط حيدوا داك ال titre وبدلوه بواحد ال titre اخر. وهذا الشيء هذا عاوتاني الناس قلبوا ولقاو واحد ال producteur عندهم اللي هو جزائري، وبزاف ديال الناس قالوا بلي انه راه هو يقدر يكون السبب ديال هذا ال titre هذا واللي دابا غادي نشوفوه. OK، donc ها هو دابا كما كتشوفوا معنا دابا ال compte officiel ديالو في انستغرام، سامي زيناتي، واحد ال producteur هو اصلا كي producer، يعني ماشي غير هاد المدة هادي، انما سنين وسنين هو كي producer بزاف ديال les artistes هنايا في المغرب. المهم ها هما هنايا نعطيكم كاع، حط كاع انا story highlight ديال كاع ال projets اللي كان déjà خدم فيهم. ها هو مغربية باش تعرفوا بلي انه راه جزائري، علاش ما كتبش انا مروكي، يعني مكتب ال titre ديال الجديد اللي داروه فناير اللي هو مغربيه. ها هو انا 7، ها هما بزاف ديال ستوريات lifestyle تو ما فيروسني ولا livraison، يعني هاد story highlight داخل فيها ال projets اللي كندخل فيهم، داخلين فيها كذلك الموسيقى اللي كنخدمها ولا اللي كن produce ها. donc كما كتشوفوا هو هنا مع نور فتحي. ها donc هنايا فاش لاح داك الفيديو، دابا انت في نظركم الجزائري غيروح لك فيديو اللي هما اصلا بدلوا فيه من المروكيه للمغربيه بسبب الجزائريين، بسبب هو نيت بحد ذاته ولا الاصل ديالو، يعني علاش هو يعاود ي poster هذا الشيء، يعني كون ما كانش اللي هو ما داخلش في هذا الشيء، donc هو ما كانش هو السبب. يعني هذا الدري هذا ولا هذا ال producteur هذا ما عندوش حتى شي داخل هذا المشكل هذا اللي كان طرا فيه، بحيث انه راه كان déjà كيخدم مع المغاربة يعني سنين وسنين هذه، يعني هذه راه ماشي غير اول مرة انه يخدم او لا انه ي producer شي حاجة شي artiste في المغرب. داكشي علاش دابا غنشوفوا دابا الاعتذار ديال فناير، بحيث انهم راه خرجوا في واحد الفيديو كيعتذروا فيه. المهم هو انا انستغرام ديالهم كما كتشوفوا راه كيف قلت لكم، يعني مليون في يوتيوب، مليون في انستغرام، ومليون في فيسبوك. donc ها هو الفيديو اللي ندويو فيه. السلام عليكم، معكم فناير، تحياتي. على مقام البيت لكاع الاحبة كاملين. عواشركم مبروكه ان شاء الله، باش ما تمنيتو بالصحة والعافية وبزاف ديال النجاح. وهذا راه كان شعارنا منذ ديال 25 سنة ديال العطاء، كنا كنقولوها دائما. يعني الصراحة راه 25 سنة راه vraiment واحد la durée اللي كتكون فهمتي طويلة ديال بصح. و même temps هما فكرني نيت راه déjà هما اصلا كانوا lanc او واحد الفيديو قبل اللي كانوا كيشكروا فيه يعني المراة المغربية، يعني هذه راه ماشي غير المرة الاولى ديالهم لانهم بغاو يتكلموا على المراة المغربية ولا انهم فهمتي بغاو يمدحوها، انما بزاف د الخضرات. ولكم عارفين انا الاغنية اللي كنقول لكم قبل اللي هي يد الحنة، فهمتيني، يعني هما راه ماشي غير الاولى المرات، يعني راه 25 عام ديال العطاء راه ما ساهلاش الصاط، فهمتيني. سواء كنزلوا من la scène، سواء كنديروا شي عمل، راه كنا كنقولوا بلي فناير ما عمرها غتكون بلا جمهورها العزيز. تماما. وخصنا نكون عارفين واحد القضية بانه هاد ثلاثة الدراري تنامنوا واحد الايمان شديد بان العلاقة اللي تجمعنا مع جمهورنا كبيرة بزاف على اننا نختلفوا على كلمة. وتصنت لكم انتم راه من الحب والعشرة اللي دوزنا مع بعضياتنا سنوات هادشي عادي. اللي كان، دخلنا للاستوديو غنيناها مغربية، حافظنا على نفس الموسيقى ونفس الاحساس ونفس الروح، ياك هادشي اللي كاين. donc شوف هما دابا راه راكم عارفين دابا كيف قلت لكم هما راه ما كانوش قاصدين شي حاجة، وانا كذلك راه كنجي مع دوك الناس اللي فهمتيني هما مشاو مع ديك القضية ديال انهم يقدروا يكونوا قاصدين، فهمتيني، يعني داروا واحد الحملة باش انهم فهمتيني يحيدوهم، ولكن في الاول وفي الاخر ما تنساش بلي انهم راه مده وهما كيعطوا، يعني كيف قال هو 25 عام ديال العطاء راه ما ساهلاش، يعني واخا انهم راه بدلوا من انهم يكونوا روابا يكونوا دابا artistes اللي يدخلوا عاوتاني في الويب المغربي ولا في ال tendance ديال المغرب في الاغاني ديالهم، ولكن داكشي ما كيبدلش حيت انها حرية شخصية ديالهم اول حاجة، وثاني حاجة راه فهمتيني مزيان، زعما راه ما كاينش شي حاجة اللي خايبة. يعني نشوفوا حنا على les commentaires ديال بنادم، واخا ان les commentaires غيكونوا باينين كلشي رافض داكشي اللي كيقولوا. المهم هذا قال لك برافو ليكم، المشكل هو داك التجاوب اللي كان على التعليقات كنتو تجنبوه. OK donc طرا واحد المشكل هنايا دابا، المشكل كثر هو. انهم فاش لونساو الفيديو ديال ديك مروكيه، كان اصلا كان بنادم في les commentaires، كان بنادم كيقول لهم لا راه فهمتي علاش كتبتو داك ال titre، وكانوا هما كيتجاوبوا معاهم، بحكم ان هنا ماشي غير هذا ال commentaire هذا اللي شفت انا وقلت لكم هذه الهضرة هذه، انما كانوا بزاف ديال les commentaires كيتكلموا على هاد les commentaires اللي هما اصلا كانوا كيجاوبوا عليهم في يوتيوب فاش الونساو الفيديو كليب ديال المروكيه. واخا ان الفيديو كليب كاملو ب AI، ولكن يعني بداك ال titre هو اللي نوض فيه مشكل، وهما اصلا كانوا كيجاوبوه. قال لك فينا هو الاعتذار؟ واش كيسحب لكم غتقلبونا ولا؟ يعني وديك المعاطيه اللي تعاطيتي مع الجمهور في التعاليق، السي محسن داخل في الاحترام، اقل حاجة كنتو تعتذروا. oui، donc شوف، كاين بزاف الناس هنايا ما قبلوش هاد الاعتذار هذا ديالهم، واخا انا اخويا ما نكذبش عليك، زعما انا ما نظنش بلي انهم كانوا قاصدين، يعني في الاول وفي الاخر يعني راه كلشي كيغلط، وحتى هما راه داركوا الموقف وسوبريماو ديك مروكيه وحيدوها، حيت انها راه ضربت واحد العدد كبير ديال ال dislikes، حيدوها وداروا بلاصتها مغربيه. يعني بلاصة انهم يبدلوا غير ال titre ويبدلوا ال thumbnail ديال الفيديو، لا، سوبريماو الفيديو كليب داكشي كامل اللي فيه، وعاودوا الونساوه ب titre مختلف، ب thumbnail مختلفة اللي هي مغربية ومغربيه ولكن نفس ال track. رايك دابا ال plan دابا ديال الجزائر، علاش زعما هاد اللعيبة هادي ديال ان احنا ولينا كنخافوا من الجزائريين انهم مثلا يعايرونا؟ اشوف، ما نكذبش عليك، دابا هما كيما حنايا عندنا catégorie ديال الناس اللي فهمتيني اكثر حاجة ولا اكثر خبر كتقلب عليه اللي هما الجزائريين، كيما كاينين هما واحد ال catégorie ديال الجزائريين اللي تا هما كيقلبوا عليها علاش يضحكوا المغاربه، حيت حتى حنا راه فينا طوب وحجر. ما نكذبش عليكم، زعما هاد المفارقة ولا هاد الحرب هادي اللي كيسموها الناس حرب ولا خلافه ما بين المغرب والجزائر، انا كتبان ليا والو صراحة الله. علاش؟ حيتاش اصلا هما فهمتيني بحالنا بحالهم، يعني هما مسلمين مسلمين، واصلا نفس المشاكل نيت، نقدر كاع نكون حنا عندنا شي مشاكل اللي كبر كاع من المشاكل اللي عندهم هنا. يعني اول حاجة خاصنا نشوفوا المشاكل اللي عندنا هنايا في الدولة ديالنا، عاد ديك الساعات نشوفوا المشاكل اللي غادي يكونوا برا. واش انت ما لقيت ما تاكل وكتقول لي انا غتمشي تعالج الجزائريين؟ واخا اننا حنايا عندنا واحد ال catégorie ديال الناس كتهتم فهمتي بهاد المواضيع هادو اللي داخلين في الجزائريين، واخا ان حتى الجزائريين فيهم واحد ال catégorie ديال منهم كيهتموا بهاد الاخبار ديال المغاربه، الا اننا في الاول وفي الاخر راه فهمتيني فينا حجر وطوب. كيما هما فيهم ناس اللي ما كيحملوش المغرب، كيما حتى هما فيهم ناس اللي كيحبوا المغرب، وكذلك نفس الشيء معنا حنايا. غير هو حنايا كنعمموا، حنا دابا كنديروا واحد التعميم، حنا راه ما كنعمموش، راه كاين بنادم اللي يعز عليه الجزائريين. يعني طروا بزاف د الاحداث، oui، سوا في كره سوا في بزاف ديال الضومنات اللي كانت واحد بحال قلتي نقدر نعتبروها عنصرية ما بين المغرب والجزائر، ولكن راه في الاول وفي الاخر راه كتعتبر فهمتيني غا واحد الطفرة من بزاف ديال الحوايج اللي كانوا عاديين وطبيعيين جدا. يعني راه كيما هما كيما حنايا، وبلا بنادم ما يزيد يطول فهمتيني في دوك المواضيع، وبنادم ما يديها في راسو حسن ويديها في شي احداث اللي كيعيشهم هو في الحياة اليومية ديالو ويسع عليا داكشي. لهذا الى عجبكم هذا الفيديو بطبيعة الحال like لهذا الفيديو هذا، وبلا ما نطول عليكم بزاف، كيف مقدمه كانت سريعة الخاتمة تاعي غتكون سريعه. الى عجبكم هذا الفيديو هذا like ليه و subscribe لل channel كاملة، وبلا ما نطول عليكم الخوت بزاف، تهلاو.